خوتي صباح الخير عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا جميعا بخير وعلى خير وجمعه مباركه على الجميع. اليوم عندي لكم فيديو طريقه تحضير حلوه بدون فرن بدون سكر، يعني حلوه بالبسكويت الموز، تتجي رائعه جدا. تبعوا معي الطريقه وفرجوا مثلها الجميع. ولكن قبل ما نبداو طريقه تحضير هذه الحلوه دي، عندي لكم واحد القناه اللي غتستافد من الدعم من المساعده، فضلا وليس امرا. الله يجازيكم بخير. سميت القناه كويزين سموسه، بالنسبه للرابط ديالها غنحطو في صندوق الوصف وغنثبتو فوق التعليق. بغيتكم كلكم دوك القنوات اللي باغيين يستافدوا من المساعده والدعم يدخلوا يشتركوا عند هذه القناه هذه وفعلوا الجرس وديروا جيم وكتبوا تعليق اسم قناتي. ولكن الله يجازيكم بخير، حاولوا تقراو الفيديو كان باش صاحب القناه يستافد من الاشتراك ديالكم، حتى نتوما ملي توصل النوبه ديالكم ان شاء الله باش تلقاو اللي يتفاعل معكم. يلا خوتي تبعوا معايا الطريقه وفرجوا ممتعه للجميع. السلام عليكم خوتي. المقادير والطريقه باش نحضروا هذه الحلوه ديالنا بدون الفرن. طريقه سهله. هذه الحلوه دي غنحضروها من الصابلي. انا خديت 5 ديال الباكيات ديال الصابلي بوزن، يعني الصابلي عادي او اي صابلي عندكم. واخا ما عندكمش هذا الصابلي هذا، الا عندكم داك الصابلي اللي كنعجنوه ونحضروه، الا كان عندكم في الدار او في قاس يعني سحقوه مزيان حتى تنقصوا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. انا خديت تقريبا 6 ديال الحبات، سحقتهم مزيان، طحنتهم مزيان كما كتشوفوا على حسب الكميه اللي بغيتو نتوما. وعندي هنا بنانه وحده، يعني موزه وحده. يمكن لكم تستعملوا جوج حسب الكميه ديال الصابلي، ولكن بغينا العجينه تكون شاده راسها ما تكونش جاريه. عندي هنا 100 غرام ديال كاكاو محمر، حتى هو سحقته مزيان. يمكن لكم تزيدوا معاه اللوز او تستعملوا اللوز بوحدو، حمروه وطحنوه مزيان يعني سحقوه مزيان، اولا ديروا معاه شويه ديال الزنجلان. طريقه سهله، تبعوا معايا الطريقه. نبداو على بركه الله. فنديروا داك الصابلي ديالنا اللي سحقنا مزيان. نسيت ما قلت لكم، في حالات بغيتو تنسموا العجينه، الا بغيتو تزيدوا الفاني زيدوا الفاني، شويه وحده ماشي ضروري. كما قلنا كاكاو حتى هو حمرو مزيان ونسحقوه مزيان. ثم تنديروا هاد الموزه هادي بنانه وحده. يمكن نستعملوا وحده ونص، يمكن نستعملوا جوج، ولكن ما خصناش نضيفوا جوج حتى تنعجنوا مزيان ونشوفوا العجينه. كما قلنا العجينه تكون شاده راسها، يعني باش تجينا سهله ملي نبغيو نشكلوها. تنعجنوا كيما هكا. الا بغيتو تضيفوا شويه ديال الكوك محمر حتى هو نحمرو، نعجنو عجين مزيان هاد العجينه هادي. الا خاصنا مازال نزيدو البنان نزيدوه، ولكن على حساب الكميه ديال الصابلي اللي عندكم. انا نحضر لكم غير مقادير قليله، يعني مقادير قليله، وانتوما شوفوا الطريقه. الا بغيتو ضاعفوا المقادير، ولكن ما نقول لكمش الحلوه كتجي بنينه جدا. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. العجينه ديالنا هي موجوده، شوفوا الشكل ديال العجينه. كما قلنا العجينه تكون شاده راسها. غنحطوها في شي تباسيل باش نشكلوها، وغنحتاجو شويه ديال المزهر باش نكورو هاد العجينه دي، يعني باش ما تلصقش لينا في يدينا. وغنحتاجو شويه ديال الكوك، يعني جوج الهين باش نفندو هاد الحلوه هادي. طريقه سهله. الا بغيتو تستعملوا الجنزان يكون محمر. بقاو معايا. غنبداو نشكلو العجينه ديالنا. في حالات العجينه الا جاتكم مطلوقه، عاودوا طحنوا الصابلي او افقاتي اللي عندكم او الغريبه، خلطوا معاه باش تجي ناشفه، يعني تكون شاده راسها. كما قلنا شويه ديال المزهر، وغنشكلوا الغريبه ديالنا على شكل غريبه بهذا الشكل هذا كما تشوفوا. ثم تنفندوها في الكوب. هذه راه ما تحتاج لا فران لا والو، او نستعملوا الجنجلان كما تشوفوا. غنديروا فيها حفيره من الوسط لان مازال غنزينها بهذا الشكل هذا، وغنحطوها بلاطو مباشره. انا نعاود لكم وحده ديال الجنجلان، ولكن الجنجلان حمرو، خص يكون محمر الجنجلان. نديرو فيها حفيره بهذا الشكل هذا كما تشوفوا. طريقه سهله بهذا الشكل هذا، ونحطوها في بلاطو مباشره يعني طبيخيل. وغندخلوها الثلاجه واحد ثلث ساعه، عاد نزينوها بالكريمه. نتمنى ان شاء الله يكون كلشي واضح. بقاو معايا وبقاو مستمرين بهذا الشكل هذا. غير صغروا الحجم ديال الحبه باش نحصلوا على كميه وفيره. المهم انا عطيتكم الطريقه، واخا درت لكم مقادير قليله. الا نتوما بغيتو تحضروا كميه وفيره، غير سحقوا يعني كميه وفيره ديال الصابلي. انا نحضر لكم جوج الشكال ديال الجنجلان وديال الكوك، يعني جوج الهند، ونستفوها في الطباسيل ديالنا حتى تنساليو. عاد نديرو فيها حفيره كما تشوفوا. الحلوه راه كتجي بنينه بزاف. كما قلنا ديرو فيها حفيره من الوسط كما هكا بهذا الشكل هذا، ولكن حتى تنساليو
باش تسهلوا علينا الامور. وغندخلوها الثلاجه الكونجيلاتور او الثلاجه تقريبا واحد نص ساعه، يعني 30 دقيقه، باش نزينوها بكريم ديالنا. كريم كما بغيت انا نزينها بكريم ديال البرتقال، يعني ديال الليمون. بقاو معايا. نتوما تتشوفوا انا ساليت دابا التشكيل ديال الحلوه ديالنا. كما قلنا غندير فيها حفيره كما هاك، وغندخلوها للثلاجه كما قلنا واحد 30 دقيقه، وغنمشيو نوجدو كريم ديالنا باش نوجدوها. ثاني حاجه الا بغيتو تضيفوا معجون ديال التمر لهاد العجينه هادي ضيفوه، راه كتجي بنينه جدا. بقاو معايا. غندير باش اللي غنحتاجو في هاد الكريم هذا باش نزينو هاد الحلوه ديالنا. عندي هنا كاس ديال العصير ديال البرتقال. الا ما عندكمش كاس عصير يمكن لكم تستعملوا غير الماء، او الا عندكم يعني كريم كراميل تستعملوا زينوا به الحلوه ديالكم. عندي هنا 30 غرام ديال نشاء الذره، او تستعملوا بودر كريم باتيسري 3 المعالق كبار يكونوا عامرين، ملعقه كبيره ديال السكر. تنضيفوا المكونات كلهم كما قلنا. كاس ديال البرتقال، ملعقه كبيره ديال السكر حبوب، و3 معالق كبار ديال نشاء الذره او بودر كريم باتيسري. تنخلطوا هاد المقادير مزيان ونديروهم فوق النار حتى يتعقدوا مزيان. بقاو معايا. وما تشوفوا على الكريم ديالي راه موجود كما قلنا. كاس عنبه ديال عصير برتقال او ماء، او الا بغيتو تستعملوا الحليب تستعملوا الحليب، و3 المعالق كبار ديال نشاء الذره او بودر كريم باتيسري، وملعقه كبيره ديال السكر. كناخذوا الورق، كناخذ بابي كويسون نسكروا الفرن ديالنا باش نزينوا هاد الحلوه هادي بطريقه سهله. وغنعمروا هاد الفرن هذا بهاد الكريم هذا كما تشوفوا. والحلوه اللي ديالي راه درتها في الثلاجه. بقاو معايا. ثم غنزينوا مباشره الحلوه ديالنا كما هاك كما تشوفوا. بغيتو تستعملوا الشكلاط تستعملوا الشكلاط، ذوبوا الشكلاط ديالكم. طريقه سهله، الحلوه تتجي بنينه. وغنحطوها في الثلاجه. الا جاو عندنا الضياف نقدموها لهم بدون فرن. طريقه سهله وما غنحتاجوش بزاف لاكريم، يعني لاكريم ما غنحتاجو غير شي حاجه قليله. انتم شوفوا الشكل ديال الحلوه. كما نقول لكم كتجي بنينه، غير جربوها ما تندموش عليها. ولكن كما قلنا العجينه خاصها تكون شاده راسها. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا.